بونجور. اليوم حابة أقدم لكم وصفة اسمها الصفوف. الصفوف حلو لبناني كتير طيب، خصوصا مع فنجان قهوة أو كباية شاي. ولنعمل حلو الصفوف نحن بحاجة لهالمواد اللي موجودة هلا. بدي 3 كبايات طحين، بدي 3 كبايات حليب، بدي كباية ونص سكر، بدي ملعقة كبيرة ونص عقدة صفراء الكركم، بدي ملعقة كبيرة ينسون ناعم، بدي 3 ملاعق صغار بيكنج باودر، وبدي كمان كباية سميدة خشنة، السميدة اللي بنستعملها للمعمول أو النمورة، وبدي كباية زيت نباتي، وبدي سمسم. هلا سمسم انا حاطه هون نص كبايه، يمكن عوزهم كلهم يمكن ما عوزهم كلهم، بس اول شي رح حمصهم بعدهم نيين مش محمصين. انا هلا لحمص السمسم حطيت النار على حراره متوسطه، لحط السمسم بالتقليه، بس بالتقليه مش رح احط شي، وبس تحمى التقلية رح وطي النار، حطه على الخفيف احلى ما يحترق السمسم معي. بس السمسم ما لازم اتركه لانه قوين بيحترق، لازم ضلني اقلب فيه. لما بلاحظ السمسم بلش يحمر يتغير لونه، لازم ابه شوي على النار لحتى تبرد شوي التقلية، لان اذا بتضلها حامية وهو على الغاز بيحترق قوي. بقبها لانه التقلية دجا سخنة. انا عم برفع التقلية عن النار لانه بلش كتير يحمر السمسم والتقلية سخنة كتير، ما بتتحمل بقى سخونة اكتر من هيك. هلا عم شقر السمسم على حماوة التقلية، شقلته عن النار. وبتمنى تعجبكم وصفتي، وبليز ما تنسوا سبسكرايب اند لايك. ثانك يو.